السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا بالف خير وفي صحيحه الجيده ان شاء الله. معكم وصفات امي امن ناجحه. اقتراحنا اليوم هما هاد المليويات اللي كيجيو غزالين، كيجيو مورقين من الداخل كما كتشوفوا، وكيجيو خفاف، كيجيو هشاش، كيجيو صراحه الله غزلان، يستحقوا انهم يتجربوا. بقوا معايا نتعرفوا على الطريقه والمقادير. بسم الله على بركة الله. غادي نبدا في المقادير. اللي غادي نحتاج لواحد الزلافه ديال الفينو او الدقيق القمح الصلب كما كتشوفوا، ولا كيسميوه هنايا سيمولا باش معروف. غادي نضيف ليه جوج ديال السلايف ديال الدقيق الابيض ولا الفورس، يعني الفورس غالب على الدقيق الاصفر. ومن الاحسن اذا كان عندكم الدقيق اللي خاص بالحلويات، هاد الدقيق الابيض يعني النوعيه اللي زوينه، راه يعني كيخلي الوصفات ينجحوا. طبعا غادي نضيف واحد المعلقه ديال السكر سنيده، وغادي نضيف معلقه ديال الخماره ديال الحلوه. هنا انا غادي نخليه يرتاح واحد المده، غادي نكتفي غير بالخماره ديال الحلوه كما كتشوفوا، معلقه صغيره. وغادي نضيف معلقه ديال الملح. هاد الكميه اللي عطيتكم انا تقدروا نتوما يعني على حسب الرغبه ديالكم تنقصوا ولا تزيدوا منها. غادي نروي يعني هاد الخليط بواحد الكاس ديال الحليب بارد ما دافيش، والبقيه غادي نكملها بالماء. وفي هذه الحاله يعني تقدروا تستغناو على الحليب وتكتفيوا غير بالماء. كيبقى لكم الاختيار، الا رويتوهم غير بالماء عادي، زدتي له الكاس ديال الحليب راه مزيان. كنبدا كنخلط العجينه ديالي بشكل يعني خفيف، ما كندلكهاش، غير كنخلطها عادي هكا حتى كتجمع ليا، حتى كنحصل على واحد القوام اللي ما كيكونش خفيف. يعني حيت مازال العجينه ملي غنحطها في البلاستيكه يعني كتطلق راسها، داكشي علاش كنخلي العجينه شاده في راسها. غادي نخليها واحد الساعه ديال المكانه في البلاستيكه بما ترخات، ونرجعوا ان شاء الله نشكلوها جميع. من بعد ما خليت هاد العجينه ساعه ديال الوقت، ساعات الوقت راه كافيه يعني باش العجينه كتطلق وكترخى وكتعطينا الطوع في اننا نشكلوها. بغيتو تخليوها حتى اكثر ماشي مشكل، واخا داك شويه ديال الخماره الحلوه ما غاديش ياثر فيها، واخا خليتوها المده اللي بغيتو. وهانتوما كتشوفوا معايا العجينه، يعني العجينه كترجع مدلوكه، كترجع رطبه، ما كتلصقش معنا. المهم القوام ديالها كيرجع زوين يعني كتساعدنا في اننا نشكلوها كما كتشوفوا. قد ما العجينه طرخات ديال المسمن ولا ديال الملوي راها كتجيب معنا نتيجه احسن. غادي ندوزو ان شاء الله نقطعوها كويرات. انا هنايا اختاريت ندير واحد الكويرات اللي يكونوا متوسطين، ماشي صغار وماشي كبار. وكيبقى الحجم ديال الكويرات طبعا على حساب الذوق ديالكم، بغيتوهم مليويات صغار ولا بغيتوهم كبار، ولا المهم كيبقى لكم الاختيار في هذه المساله. صافي كنحاول يعني نديرهم بكميه متساويه، اللي كبيره كنقص منها واللي يعني صغيره كنزيد فيها شويه. كنجيب واحد البلاطو كندهنو بالزيت وكنحط فيه هاد الكويرات ديالي. غادي نخليهم المره الثانيه يرتاحوا، ولكن قبل كندهنهم مزيان بالزيت باش ما يتلصقوش ليا مع بعضياتهم كما كتشوفوا. ونغطيهم بالبلاستيكه ونخليهم يرتاحوا شويه ديال الوقت، 10 دقائق 12 دقيقه حتى لهكاك. كنلقاهم صافي راهم تطلقوا. وهانتوما كتشوفوا عندي هنا واحد الكميه ديال الفينو ولا دقيق القمح الصلب، وعندي شويه ديال الزبده مذوبه، وعندي الزيت. هاد الدقيق انا غادي نزيد ليه واحد المعلقه ديال النشا ولا المايزينا، هذه كتبقى اختياريه الا بغيتو ديروها.
هي كتساعد في التوريق احسن. وغادي نزيد واحد المعلقه ديال الخماره ديال الحلوه. وكما قلت لكم يعني الا بغيتو ديروهم هما زوينين كيساعدوا في التوريق، الا ما بغيتوش يعني كيبقى لكم الاختيار، تقدروا تستغناو عليهم وديروا غير الدقيق بوحدو. كندوز نبسط الكويرات ديالي كما كتشوفوا. الطريقه المعروفه دائما ديال المسمن ولا ديال المنوي، دائما كنبسط الكويره كنورقها يعني مزيان حتى كيبان لي يعني سطح العمل. دابا حتى كيبان لي البوطاجي، ها نتوما كتشوفوا كنبسطها رقيقه بزاف حتى كيبقى كيبان لي بان البوطاجي من التحت. صافي كنطوي هذا الجانب بهذه الطريقه وندير شويه يعني شويه ديال الزبده وشويه ديال الدقيق كما كتشوفوا. كنطويهم الوسط ومن بعد عاوتاني كنطوي الطويه الثانيه لهذا الطرف ونطوي عليه الطرف الاخر. طريقه سهله ومبسطه يعني ما فيهاش تعقيدات. كنحصل على واحد الشريط كما كتشوفوا وكنبدا كنروليه فيه، ولكن كنروليه ويديا مرخوفين كما كتشوف باش المسمنه كتلقى فين كتنفخ ملي كنبغيو نطيبوها وكتجي مورقه معنا. وهانتوما كما كتشوفوا شكلها. نعاود معكم وحده اخرى. فايت ليا حطه معكم منوي بطريقه واحده اخرى ان شاء الله غادي نحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف، وانتم تختاروا الطريقه اللي بغيتو اللي جاتكم عمليه تقدروا ديروها. كنبسط الكويره كما كتشوفوا، كندير شويه ديال يعني الزبده ونرش بديك الدقيق، ونفس الطريقه يعني كنجيب داك الطرفين الوسط ومن بعد كنحط هذاك الطرف ونحط عليه الاخر كما كتشوفوا. كنحصل على واحد الشريط هكا صافي، وكنبدا كنرولي كما قلت لكم بطريقه مرخوفه. وديك الشيء اللي كيشيط ليا كنحطو من التحت كما كتشوفوا موضح معكم في الصوره. كنستمر بهذه الطريقه حتى كنكمل الكميه اللي عندي كما كتشوفوا هنا. هاد يعني هاد الكميه ديال الدقيق عطاتني 10 ديال الكويرات، يعني 10 ديال الملويات. درت المقله كتسخن على نار ما تكونش مجهده بزاف ما تكونش ضعيفه، على نار متوسطه، ودهنتها هكا بشويه ديال الزيت. انا عندي المقله هنا كتلصق حيت تجرحات، داكشي علاش دهنتها بالزيت صافي. وكنحط الملويات ديالي. الطريقه ديال الطياب يعني كنبقى كنقلب فيها حتى كطيب مزيان من الجهتين كما كتشوفوا. وهذه الملويه من بعد ما طابت نعاود معكم وحده اخرى. يعني كما قلت لكم انا شفتوا المقله راها مجروحه يعني كندير فيها، ولكن يعني كتلصق ليا. كنحاول ندهنها بالزيت بشويه ديال الزيت ماشي بزاف. نتوما لما كانت عندكم المقله كتلصق يعني لا داعي كاع باش تدهنوا، ماشي مشكل. هانتوما قبل ما غير كتشد راسها هكا كنقلبها، ما كتكملش الطياب على واحد الجهات، كنقلبها. الطريقه هذه اللي معروفه باش كنطيبوا بها الملوي والمسمن، وكنبقاو كنقلبوا فيها حتى كتحمر لينا. وكما كتشوفوا راه كيجي شكلها محمر وغزال. هانتوما كما كتشوفوهم بعد ما كملت الكميه كلها اللي عندي كيجي رائع صراحه الله، كيجي غزال يستحق انه يتجرب فعلا. وكان هذا هو الملوي ديالنا يعني كيجي رائع بزاف بزاف صراحه. بهذه الطريقه سهله وما فيهاش يعني بزاف ديال يعني التعب. ومن بعد هذيك فكره يعني كل من بعد تبقاو يعني تحلوها بهذه الطريقه. من الاحسن ملي كيكون سخون هكا، هو مازال سخون كنحلوها بهذه الطريقه وكنقدموهم بالصحه والراحه. وطبعا الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم ولي لايكات ديالكم، وشكرا لكم. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.